أول شغلة الحمد لله على سلامتي. طلعت بعد 11 ساعة بالسجن. تمام، يعني مو سجن والله، سجن مرتب يعني، توقيف يعني، بس غرفة مرتبة وكذا خلونا بيها. راح احكي لكم مشكلة قبل لا انام. أول شغلة اشتكوا علي، جو علي الشرطة. تمام، صعد لي الأمن مال المجمع، نزلوني كتب التعهد انه بعد ما اطلع صوت. راح البوليس وراحوا امن المجمع، رجعت كملت فتحت بث اللاخ وكتبت ها بلعونا الشرطة. اللي كانوا بالبث يعرفون. وراها ما كنت مطلع صوت ولا كنت مصيح ولا اي شيء، جوا ياخذوني الفوقايا محقر وياي ما ادري. المهم فاخذوني عاد، رحت للمركز الشرطة، من تلاقيت ويا جيراننا بالمرة الثانية. فالمهم تلاقيت وياه قدام البوليس، فردت اضربه لانه كلش تنرفزت. البارحة فتحت بث طفت الكهرباء، فتحت البث الاخر طفت الكهرباء، رجعت فتحت البث الثالث اجوني البوليس، رجعت سديت ورجعت فتحت البث الرابع، انه هم اجوا علي البوليس وهم اخذوني، فتنرفزت كلش. فالمهم ردت اضربه. المهم اخذوني للمركز. فقالوا لي الا يقعد الضابط يبلش دوامه الساعة 9 الصبح، فهناك ناخذ اجراء وياك، لازم تبقى بالتوقيف. بقيت بالتوقيف لحد ما قعد الضابط. وقعت على تعهد الاخ، وقعت على تعهد الاخ انه ما تعرض الابن لهذا جيراننا باي شكل من الاشكال، ودفعت غرامه 3000 ليره. بس ال 3000 ليره جاي افكر اخذهن المركز لو اخذهن جيراننا ما ادري، اذا طلع ماخذ جيراننا لو ما اخذهن جيراننا والله العظيم والله اسوي وياه عشاير. فالموضوع بسيط كلش، لحد ينطي الموضوع اكبر من حجمه. بوليس عاد بكل الاماكن ترى تصير، يعني انه يجون ياخذون واحد صوته عالي وخلاص. جي ان شاء الله القادم افضل. ان شاء الله المره الجايه قوات خاصه. انزال بالطياره. يلا انا راح انام حتى افتح لكم بث بالتسعة ان شاء الله.